عمي حوسين اضحك لنا شوية. شوية sourire عمي حوسين. خرجوا كاع شابين عمي حسين. الله يبارك ما شاء الله. بصح انت مخير فيهم عمي حسين. هكذا باينة. الله بسم الله ما شاء الله. هاك عمي حسين، هاك شفت صور كيفاش نديرو، صورناك شحال استنيت؟ حبيبي ما استنيتش ما 10 دقائق. هاي مالا تفاهمنا. هاي تصويره ربي يبارك. هاك voilà هاو كادر خاوتي، هذا cadeau خانة البلاد اللي زارونا، و spécialement عمي حسين اللي كاع الجزائريين يحبوه. اقسم لكم بالله خاوتي ملي جا لهنا ما كاينش واحد ما صورش معاه، كاع عرفوه même الكوار، الكوار كاع صوروا معاه. باش نقول لكم الله يبارك. c'est la plus grande richesse عطاها لك ربي عمي حسين، حب الناس باش نتفاهموا. وسينو قائد البلاد، هذا cadeau من عندنا في البلاصة هذه، ومرحبا بكاع المصطفين اللي حبوا يجوا عندنا. وعمي حسين شاب عيني بلي يقوموا بالناس وقدروهم و sécurité و l'endroit هدايا ماشي تاعنا وماشي كاع الجزائريين يقدروا يجيو. Voilà، welcome tout le monde كيما نقولوا. Voilà. سلام.